لكن ادوا لنا واحد فعل لنا نص ما فعل عفاش، واحنا نمدحه ونلعن عفاش لا قبره. ادوا لنا ما بش، كل الذي بيجوا من بعد عفاش اخص من عفاش، فلذلك بنقول سلام الله على عفاش. ادوا لنا واحد فعل ربع ما فعل عفاش، ربع مش ربع، 1% من ما فعل عفاش، ما لا يوجد، لا يوجد. فلذلك من سب الكل. وعن جسم نذكر عفاش لو ما تفعلوا حاجة سواء للبلاد، سواء حكومة صنعاء، حكومة الجنوب، هذه أي حكومة من 50 الحكومة اللي في اليمن تصلح تسبر تذيت، نرجع نقول الله يلعنك يا عفاش، كيف كنت معيش لنا، كان في زلط وكان في، وانت كنت سارق نهبتنا. أما الآن ما هو البترول أغلى من ما كان أيام عفاش، الغاز أغلى، ما بش رواتب، ما بش كهرباء، ما بش، ما هو يعني ما تشتونا ما نقول.